لا تقول انا زاير كربلاء اذا ما مجرب هاي شغلتين، القهوة الشوكليتيه، دهين المصطفى. هاي شنو؟ يعطوكم تيستات تجربوهم قبل لا تاخذون. هاي بالجوز. هاي بالقيمر. يابا دخلنا نظم ام الجوزه وشي لا تعطينا مال القيمر. هاي دهين سالم. دهن حر اصلي براس، هذا شغلنا، تصفيتنا نفسه، نخليه احنا نموذج اللي نشتغل به بدهنه. سوي لي 3 انصاصه دهينه. وهاي اللي بالجوز وهذا المبروش. اكيد راح الداري زايد فوق النص. عاشت ايدك. أهلاً وسهلاً. النص على ايش قد عندكم؟ اللي بالجوز 4.5، العادي نص ب3. والقيمر؟ القيمر نص 4، والفستق الحلبي نص 5.5. قهوة حلوة مرة وصل. هاي شنو هاي؟ الدخل هنا ومخليه بالسماور. اذا اخذت هسه الدخل وطفرت بيه، شو تسوي انت؟ حبيبي، ربي يرزقك. ذوقنا القهوة مالتك هاي بش قد؟ 1000 دينار. هسه ننطلق ونبدي بالقهوه. بنفس هذا القلاص اريدك تسوي لي الخلطة اللي دائما اشربها يمكم، الشاي على الفحم. طبعا القوري اذا ما وصل لهيك مرحلة الشاي ما يطلع طيب. القهوة المرة هذا بيش؟ هذا هسه قهوة وشاي. رسمي. الموضوع تطور، طلعت السالفة بيها دخل وستوته جواله هم يوزعون بيها. هاي القهوة هيك بيها فلوس. شو لا خير من الله. صدق؟ والله هذا شاي ستة اسكندريه. انت مو تقول انا منعس، اشرب. اخو عنده البسطيه هنا بالستوته يوزع، وعندهم بسطيه هناك. اشتروا الشارع بعد فد مرة. هو هم ناوي ان شاء الله. ان شاء الله بعد 5 سنين اشوفكم مفتحين قهوة وكتاب وهاي السوالف. الطموح حلو ترى. ان شاء الله، هو لازم واحد يتطور.